السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة شيوات بديعة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو إن شاء الله يلقاكم في صحة جيدة. اليوم غادي نشارك معكم طريقة تحضير الكروكيت بالدجاج والخضر. كيجي بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا، كيجي مقرمش من على برا وكيجي لذيذ بزاف. غادي ندوزو الآن باش نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاجو قرعه وخيزو محكوكين، غادي نحتاجو البصله مشلضه، شويه ديال صدر الدجاج اللي قطعته رقيق، غادي نحتاجو البزار الملحه السودانيه، سكينجبير، الثومه غبره والتحميره. غادي نحتاجو ايضا 2 معالق كبار ديال لا شابلور، معلقه كبيره قزبر ومعدنوس، ومعلقه كبيره من زيت المائده. غادي ناخذ قبل 1 جوج بطاطات، غادي نديروهم يتسلقوا. من بعد غادي ناخذ مقله نديرو فيها الزيت، غادي نخليوها تسخن. من بعد غادي نضيفو عليها البصله وغادي نخليوها تشحر. عاد غادي نزيد عليهم خيزوه وقرعه اللي حكيتهم، الكميه راه كتبقى على حسب افراد الاسره. من بعد غادي نضيف قطعه ديال صدر الدجاج اللي قطعته رقيق، هنا ما طحنتوش كفته فقط قطعته رقيق بزاف. غادي نزيد عليهم العطريه اللي ذكرت معكم. صافي غادي نخلطوا هادشي مزيان وغادي نخليوه على جنب. من بعد ما تسلقوا لينا دوك 2 بطاطات غادي ناخذوهم ونمعكوهم مزيان بالفرشيطه وهما مازال سخان. ضروري ما نديرو هكا ولا البطاطا تكون سخونه. صافي من بعد ملي غادي نكملها في المعيق غادي نضيفها على الحشوه اللي حضرت معكم. صافي وغادي نضيف عليها باقي المكونات، 2 معالق كبار ديال لا شابلور ومعلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس. غادي نخلطوا هاد المكونات مزيان كيف ما كتشوفوا هنا، خلطناهم مزيان. صافي غادي نبداو نشكلوهم كويرات، نتوما كتختاروا الحجم اللي بغيتو. انا درت كرات بهذا الحجم كيف ما هو موضح في الفيديو. تقدروا ديروهم حتى بشكل طولي الا بغيتو. بالنسبه للكميه اللي خدمت بها هنا ديال الدجاج وديال الخضره فهي كميه قليله. الا عجبتكم الوصفه تقدروا تضاعفوا الكميه او على حسب افراد الاسره يعني تزيدوا الكميه. صراحه هاد لي كروكيط كيجيو لذاذ بزاف، حتى الوليدات الا ما كانوش كياكلوا الخضره بهاد الطريقه غادي ياكلوها حيت كتكون محكوكه وطيبه. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل هاد الكميه اللي عندي. غادي نشكلها كامله كويرات بنفس الحجم. من بعد غادي ندوزو للمرحله ديال اللي غادي نحتاجو فيها دقيق الفورص، لا شابلور، وواحد البيضه اللي درت فيها شويه ديال الملحه والبزار. غادي ناخذ الكره الاولى غادي ندوزوها في دقيق الفورص. من بعد غادي ندوزوها في البيض، غادي نحيدو الزوائد ديال الدقيق. من بعد غادي ندوزوها في البيض وغادي نديروها في لا شابلور. صافي غادي نلبسوها مزيان بلا شابلور. بالنسبه لي انا غنعاود هاد المرحله الاخيره عفوا، غادي نعاود ندوزها في البيض وغادي نعاود ندوزها في لا شابلور. هاد المرحله الثانيه اختياريه فقط، كتزيد من الطبقه المقرمشه، يعني تقدروا تكتفيو غير بمرحله واحده فقط. صافي غادي ناخذ كره اخرى غادي ندوزوها في دقيق الفورص، نحيدو الزوائد ديال الدقيق. من بعد ندوزوهم في البيض. غادي نديرهم في لا شابلور
وغادي نعاود هاد المرحلة، يعني غادي نعاود ندوزهم في البيض ثم لا شابلور. صافي وغادي نستمر بنفس الطريقة حتى نكمل هاد الكمية كاملة اللي عندي. فهاد الاثناء حنا دايرين الزيت سخن بالنسبه اللي غادي نقليوهم في الزيت. اما بالنسبه اللي غادي نطيبهم في الفران غادي حتى هو يشعلوا على نار عافيه تكون مجهده بما سخن. عاد غادي نقصوا ويديروا هاد لي كروكيط يطيبوا في الفران، ما كيحتاجوش وقت طويل حيت ديجا الحشوه طيبه. صافي هنا كملت الكميه كامله اللي عندي، وغادي ندوز باش نقليهم. بالنسبه لي فهاد الوصفه انا قليتهم ما درتهمش في الفران. صافي غادي نخليهم يتحمروا على الوجه الاول ومن بعد نقلبوهم الوجه الثاني. وهذه هي النتيجه ديال لي كروكيط اللي حضرت معكم اليوم. الصراحه كيجيو لذاذ. هنايا رافقتهم بشويه ديال الكاتشوب. كيف ما كتشوفوا معايا كيجيو مقرمشين من على برا ولذاذ بزاف من الداخل. تقدروا تزيدوا فيهم قطع ديال الجبن، انا هنا ما ضفتوش ما توفرش ليا لهذا ما ضفتوش. وكيف قلت لكم هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديال اليوم. كنتمنى انها تعجبكم وتجربوها وتخليوا لي الاراء ديالكم في التعاليق. الا كنتوا من الزوار الجدد للقناه وعجبكم المحتوى اشتركوا فيه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وصلنا نهاية الفيديو، إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله، وغادي نخليكم مع صور ديال الوصفة.